هو انت ما كنتش تعرف ان جوزك مدخل ابوه دار مسنين؟ مش عارفه يا بابا، انا كل اللي عارفاه انه مقطع. بس انت عرفت ازاي؟ ما انا رحت اسال على ابوه علشان يحل المشكله مع ابنه، ما هو كبيره برضه. الجيران قالوا لي على اللي حصل. انا مش عارفه ايه اللي خلانا نرمي بنتنا رميه السودا دي. مش وقته الكلام ده دلوقتي يا روحيه. طب هتعمل ايه؟ هروح لبكره الصبح ان شاء الله. خليك انا هفتح لك. ده انتوا ليكوا سودا معايا. انت جريت خالص.